على فكرة، رجعنا من تاني نسمع عن حالات السخونية والترجيع وصعوبة التنفس، وساعات حاجات مشابهة للنزلات المعوية، وفي أحيان كتيرة زيها زي الالتهاب الرئوي. هو انتوا معرفتوش ان دخلات الشتاء والمواسم وتغييرات الفصول بتقوم من تاني الفيروسات التنفسية اللي ممكن ترجعنا تاني وترجعنا لسنة 2020 والكلام ده كله؟ هي مش هترجعنا في الزمن، لكن هترجعنا لنفس المشاكل ونفس الأعراض ونفس التعب. ولسه دكتور زميلي بيسألني بيقول لي هو في كورونا؟ قلت له امال. وعشان كده بنقول لحضراتكم: واحد، اللي عنده عيل صغير يلملم عليه ويحافظ عليه، واللي عنده دور تعب يقفل على نفسه ويعزل روحه اسبوع. مش مشكله، مش هيحصل له حاجه. لما يعني هياخد جزء مثلا يومين ثلاثه ولا اربعه، يا سيدي اعتبرهم يومين اجازه ويبلغ مرضه ويبقى يرجع تاني بعد ما يفك من التعب. خدوا بالكم في هذه الأثناء لما حد يجي يكلمني ويقول لي إن هو تعب من أدوار سخونية جديدة أو كحة جديدة، بنرجع تاني للبروتوكول اللي كنا كلنا متعودين عليه، اللي هو اللاكتوفرين والزنك والفيتامين سي والراحة، وإن احنا بناخد سوائل. ولو حصل أي أعراض شديدة سواء كان عند الأطفال سخونية لحد أسبوع، بنطلع على المستشفى ونشك إن مفيش مشاكل على القلب ولا حاجة. ولو حد كبير كمان بنعمل له التحاليل ونبعت على المستشفى. صعوبة التنفس يمكن يكون التهاب رئوي او مشاكل تانية سواء كان على القلب او الجهاز الهضمي. في هذه الاثناء لما بيجي حد يكلمني ويقول لي احنا عندنا بني ادم تعبان، بروح قايل له خد لاكتوفرين. لاكتوفرين اللي موجود في ايمانا، اللاكتوفيرين ال 100 مللي جرام المفروض بناخده جرعه يوميه، سواء كان في ادوار التعب او في الايام العاديه لو احنا عايزين نعالج او نمنع الانيميا من انها تحصل، سواء كان في الحوامل ولا الكبار ولا الصغيرين. من غير ما الموضوع يوسع مني، اللاكتوفيرين انا كدكتور بكتبه في 3 حالات. بكتبه في حالات السخونيه الشديده تحسبا لانها ممكن تكون كورونا. رقم 2، بكتبه في حالات النزلات المعوية علشان خاطر ان هو بيشتغل معايا في رفع كفاءة الجهاز الهضمي وبيخلي الامعاء بتاعتنا بتتعافى اسرع. والتالتة ودي مهمة جدا جدا جدا، بانه يعتبر من الادوية المهمة في علاج انيميا نقص الحديد. ان هو ما يغنيش عن اعطاء الحديد، ولكن اعطاء اللاكتوفيرين مع الحديد بيزود الامتصاص ويخلي الجسم يستفيد منهم اكتر، وبالتالي نعالج الانيميا اللي هي آفة العصر وآفات العصر يا مقترح. وعشان كده بقول اللاكتوفيرين اللي موجود في ايمانا مهم جدا، سواء كان لحالات الانيميا، حالات النزلات المعوية، حالات السخونية. الجرعة اليومية بتبقى كيس في اليوم، كيسين او اكتر على حسب توصية الدكتور اللي كشف على حضرتك. ولكن بأكد أنا بكتبه لحالاتي كيس واحد مرة في اليوم لمدة 7 أيام لو هي حالة سخونية أو نزلة معوية، ولمدة 15 يوم كمان لو هي حالة أنيميا. ولكن بعيدا عن حالات الأنيميا الشديدة الناتجة عن تكسير الدم، دي حاجة تانية ولا علاج تاني، وده يتحجز في المستشفى. إيمانة الجرعة يوميا، الكيس يتحط على مية أو على عصير. ممكن حضراتكم تبتدوا من سن سنة فما فوق مع أي أعراض من اللي أنا قلتها قبل كده.